puissance 3 moins 1 plus 2 ln x. X appartient à 0 plus l'infini. Ça fait la question l'oulania, limite de f de x quand x tend vers 0 plus, mais x tend vers plus l'infini. Limite l'oulania, x tend vers 0 plus, f de x, il y a la limite que je sais x tend vers 0 plus, x puissance 3 moins 1 plus 2 ln de x. Rajoutons directement 0 moins 1 plus 2 fois moins l'infini, il y a moins l'infini. Donc la limite que je soit moins l'infini égale moins l'infini. Et lâche car lim, la justification du dire limite, dire ln de x égale moins l'infini. ما تطلبوش من l'interprétation. Il y a les limites, ça va? Limite x tend vers plus l'infini, f de x égale limite quand x tend vers plus l'infini, x puissance 3 moins 1 plus 2 ln de x. X tend vers plus l'infini moins 1, il y a plus l'infini, plus 2 fois plus l'infini, il y a plus l'infini. Plus l'infini, c'est d'aller à plus l'infini, il y a plus l'infini directement. Bien, c'est écran. Car, à la justification, x tend vers plus l'infini, ln x égale plus l'infini. C'est la question l'oulania. On la question 2. Il y a calculer f' de x. f' de x égale x puissance 3 moins 1 plus 2 ln de x prime. Et on va dire prime l'h. Prime ديال x puissance 3 اللي هي 3x carré au carré moins 1 prime هي 0 plus 2 fois ln prime. Donc il y a 2 sur x. Ça y est f' de x. La question 3 قال لك étudier le signe ديال f' de x puis dresser le tableau de variation de f. X appartient à l'intervalle 0 plus l'infini. فهمنا؟ و f' de x il y a 3x carré plus 2 sur x. X il appartient à 0 plus l'infini. X qui est le signe ديالو positif. Donc 2 sur x qui est le signe ديالها positif. هي نزيدو على 3x carré تاعي qui est le signe ديالها positif زائد positif. دائما نقولوا لا وقت ما قال لك لا فارياسيون او لا طابلو دو فارياسيون خصني ندير ليتود دو سين ديال f'. واضح هادشي؟ خصك نحسب f' ندير ليتود دو سين. هاد لو كا بارتيكولير on a نديرو بحال هكا on a quel que soit x appartient à 0 plus l'infini directement هيتم شوف تقدر تخدمي راك 2 sur x كبر من 0 et 3x carré كبر من 0. هذاك الشيء اللي درت. لا حيت درتي x appartient implique 2 sur x كبر من 0 وكلشي implique équivalent ما قاوتي هو صحيح. المهم نجيب اللي راه لا donc quel que soit x appartient à 0 plus l'infini اشنو عندنا 3x carré plus 2 sur x كبر من 0. وشنو هي هادي f' de x. C'est-à-dire اشنو quel que soit x appartient à 0 plus l'infini عندنا اش f' de x. هنا راه درنا ليتود دو سين نورمال. alors f est strictement croissante sur غير حنا نمشيو نخدمو ديك الخدمه اللي فيها قوه التفاصيل شويه. طبعا حنا ما نكونوش اكثر من هيتم في التفاصيل. 0 plus l'infini de ديال الديفينيسيون هيتم هو شرشبيل f' de x وندير f المسكاوي هيتم مسكاوي. ملي تعرف سميت مسكاوي تو كنت درت عليك في الكلام بلوس نديرو لو سين ديال f' بوزيتيف ونديرو هاد الا كان بوزيتيف تكون f strictement croissant. La limite ديال f de x quand x tend vers plus l'infini x tend vers 0 plus عطاتنا moins l'infini. كون برسطا ولوجيك راه خاصها نعرف هادشي. ولا فيك على داك المسكاوي فين المسكاوي تاع الفلاش. شوفوا معايا لا كيسيون 4 اش قال لك calculer f de 1. f de 1 هي شحال؟ هي 1 puissance 3 moins 1 plus 2 ln de 1. شحال هو ln de 1؟ 0 1 moins 1 هي 0 plus 2 fois 0 اللي هي 0 اللي هي 0. دونك f de 1 عافاكم يطلبوا كنا تجيو لها بحال هكا قلبوا لها بحال هاد الاسئله جاوبوا عليهم. رباع يهضروا في ربعه راه لا واحد راه هو نقطه. صافي واضح هادشي 25 حطها تماك. صافي باين هادشي. دابا انا غنجي نخدم هكا باش نحط كلشي قدامي هنا. غنمشي لا فارياسيون ديال اف غندير اكس اف قلنا 0 بلس لانفيني وندير بحال هكا 1 صافي تيعطينا 0. الطول بعد سور لانترفال يعني فين كاين لي زيكس هنا تنفرق انايا على ود هاد الزيرو هذا يعني غنخدم في هاد البلاصه. شوف غنجي لهاد البلاصه نخدم فيها دونك هكا
الا كان اكس في 0 1 اف دو اكس شنو هي اكبر فالور غتكون عندها هي 0 زي زيرو. خدتوا البال دونك تمشي لهاد 0 تنقول 0 اي لا فالور ماكسيموم. فوالا اون 0 اي لا فالور مالا ماكسيموم. ماكسيموم. ماكسيمال دو اش ضروري نقول ديال اش دو اف سور لانترفال 0 1 اش يعني ان 0 هو لا فالور ماكسيمال ديال اف سور 0 1 Donc, quel que soit Donc, x appartient à 0, 1. quel que soit x appartient à 0 1 f de x qui dira par rapport à صغر من- la valeur maximale صغر منها دونك هذا السين الاولاني مشى ماشي كي تجلس تقول لي فالور ماكسيمال فالور مينيمال صافي لا بين لو السين صافي ياك سمعتينا ضحى عاوتاني اون دابا ندوزو لابارتي الاخرى غنمشيو لهاد لابارتي لا كولور دو كاكا ما نديروهاش ندوزو لهاد 1 تال بلس لانفيني صافي الا جي درتو البال من 1 حتى بلس لانفيني اشنو هي اصغر فالور ديال اف زيرو. هي 0 صافي واضح دونك نقول اون 0 اي لا فالور Minimum. فوالا اون 0 درتو البال علاش خص ضروري نقول الانترفال وديالاش حيت ردو البال ها هو نفس الزيرو مره ماكسيمال مره مينيمال اون 0 اي لا فالور مينيمال de f sur l'intervalle h 1 plus l'infini. Donc, quel que soit x appartient à l'intervalle اف دو اكس كبر من f de x supérieur ou égal la valeur minimale. شوف هذاك معنا هنايا هي واحد اللعيبه هاد لا كيسيون ديال ليتود دو سين الا جاوبنا هكا راه صحيح ولكن انا دو بريفيرونس ديرو الطابلو دو سين موراه ديال اف غنجي ندير بحال هكا تنفعك الا قال لك تينفع فوالا على وديت اف بريم وبارفوا تكون شي اف سكوند عندها علاقه بهذيك اللي يكون دايرو في الاول لا تكون شي بارتي ثانيه وفيها لا تكون بارتي الثانيه اللهم نحطها قدامي ردوا البال ها هو زيرو وندير طيب اف دو وقع اكس في الوسط حطها في الوسط ولا في الورقه اللي بغيتي فهمنا ردوا البال بلس لانفيني اف تتانولا في 1 اف دو 1 هي زيرو قلنا في الانترفال 0 1 شوف هنا شوف معايا Positif. 0 1 نيجاتيف نيجاتيف، 0 1 صح. نيجاتيف هاي أنا مشيت من هنا. بوزيتيف صافي واضح دونك ليكزارسيس 5 الله يعاونك دابا غادي ندوزو ليكزارسيس 6 شوف هنا ليميتات باينين. ليميتات باينين كلهم باينين ندوزو اف بريم ديالي. لا حنا ولا درنا طابلو فارياسيون قبيحه مع راسك شفت كيفاش كالكولي جي دو 1 sur 2 بي اف دو شحال تسوى x plus 2 sur x. x plus plus 1 de 2 x. sur x plus 1 de x. ln x قلنا x appartient à h 0 plus l'infini صافي مزيان يلا انتبه معايا انتبه معايا قلت له هادشي قال كالكولي لا ليميت ديال f de x quand x tend vers 0 plus f de x égale تضحك عليا التومي ناقص 3 x plus 2 sur x امين تومي تضحك على الاستاذ شكرا مسكاوي. الله الله يا خويا الله. x tend vers 0 plus احسن حاجه هنا هو نحط انتبه المقام الانام شوف احسن حاجه هو نحط المقامات علاش ردوا البال بغيت نلقاو هنا 0 2 sur 0 بلس هي شحال بلس لانفيني بلس ln de x là quand x tend vers 0 plus moins l'infini plus infini plus moins l'infini فورما ديتيرمين الى سميتو هو الا بغيت تعمل الا هنا عملتي ما غاديش تخرج لا هو ممكن تعمل خصك تعمل ب 1 sur x حيت الا عملتي باكس خصك تعاود خصك تعمل ب 1 sur x لا كونتيتي ديك لانفيني نورمالمون تنعملو بلا كونتيتي ديال لانفيني هي 1 sur x اولا ln de x فهمنا حنا غادي نوحدوا المقامات x كاري بلس 2 بلس x لين دو x. ln de x كلشي على x الا جينا عاوتاني عوضنا البسط بغينا نلقاو 0 بلس 2 بلس 0 على 0 بلس اللي هي 2 sur 0 بلس اللي هي لانفيني بوزيتيف صافي دونك هاد لا ليميت ايغال Plus 1. بلس لانفيني كار لا جوستيفيكاسيون الله يرحم باكم راه اللي دار لين دو x. ln de x هكا راه فوق بحال تقول لهم ودي راه 0 فوا موان لانفيني تتسوى لنا 0 شي كالكولاتريس وهادي لا هادي راه فورما ديتيرميني فوالا خصنا نديرو x ln x صافي صافي لا ليميت الاخرى راه ساهله ديال x طون بلا ما نديروها ياك شنو هي؟ لا يجي بلس كلشي. نديروها x طون بلس لانفيني f de x égale limite
x tend vers plus l'infini, ديال x plus 2 sur x plus ln de x. اش بغيت راه هنايا بتعطينا هذه plus l'infini plus 0 plus l'infini اللي هي Plus l'infini. plus l'infini directement sans problème without no problem chéri. Car la justification lim x tend vers plus l'infini ديالاش ln x. ln de x égale Plus l'infini. plus l'infini. صافي هذه لا كيسيون الاولى مشات. جوج. Et dresser le tableau de variation avec je montrer que pour tout x appartenant à 0 plus l'infini, f' de x égale à x moins 1, x moins 1 قلنا facteur x plus 2. Donc ça نحسبوا f' de x. f' de x il y a x plus 2 sur x plus ln de x غندير لها prime. La dérivée de x هي شحال؟ واحد. 1 2 sur x moins 2 sur X au carré. x au carré. Plus 1 sur ln de x x. هي Plus 1 sur x. وغنوحد المقامات. اسمع اشنو المقام موحد هنايا هو اكس كاري مشيو دقه واحده مشيو دقه هنا عندنا بعد عطينا هادي اكس كاري سور اكس كاري موان 2 سور اكس كاري ما نوصلاش Plus. هنا اش خصني ندير باش عندي اكس كاري اييه ميرسي خصني نضرب هنا في اكس ونضرب هنا في اكس دونك بعد عطينا اكس سور اكس كاري صافي هي x. دونك هي اكس بلس اكس سور اكس كاري الا عندهم نفس المقام تناخذ مقام واحد بحال هكا وتنزيد اكس كاري بلس اكس موان 2 ولكن هما واش هادشي اللي بغا لا. بغاو خصنا نعملو نعملو. باش كيفاش غنديرو العقد في لي سويت كيفاش كنا تنخدمو بين النشر هذا وخصني نلقى هو هذا اللي في البسط قلنا وندير x moins 1 facteur x plus 2 égale ونشر x fois x هي x carré x fois 2 هي 2x moins 1 fois x هي moins x moins 1 fois 2 هي moins 2 égale x carré 2x moins x هي شحال هي x moins 2 دونك لقينا ان هذا هو هذا d'où f' de x égale ها البراش اش يتعلموا هنا x moins 1 facteur x plus 2 sur x وحنا x au carré نفس الكار. وحنا جاوبنا على Reste le tableau de bord. دابا غندوزو دابا دغيسي الطابلو دو فارياسيون دو اف انا هاد لا كيسيون غنبدلها هنايا في هاد التمرين غنقول لكم étudier la variation de f صافي اعتبروا هاد لا كيسيون بحال بدلتها انا ما باش ندير ندغيسي الطابلو دو فارياسيون شفنا كيفاش ندغيسي الطابلو دو فارياسيون دابا الا قال لك نفترضوا ان نقول لك étudier la variation ولا montrer que f croissante est décroissante هادو كلهم تجاوبوا بلا ميم فاصون شوف معنا هيثم المسكاوي شرشبيل شوف هنا f' de x égale x moins 1 facteur x plus 2 كلشي لا x au carré x قلنا appartient h 0 plus l'infini donc x كيدير لو سين ديالو بوزيتيف هنا عندنا قسمه مع ضرب الا ردتو البال x plus 1 كيدير لو سين ديالها بوزيتيف. بوزيتيف علاش حيت x بوزيتيف عندنا x كبر من الزيرو و 2 كبر من الزيرو دونك x plus 2 كيبغى تكون كبر من الزيرو x كاري كيدير لو سين ديالو Positif. دونك لو سين ديال f' de x c'est celui de X moins 1. de x moins 1 باين هادشي يلا دابا غادي نديرو ها لا ريداكسيون on a quel que soit x appartient à 0 plus l'infini x plus 2 supérieur strictement à 0 et x carré supérieur strictement à 0 Donc, alors le signe de f' de x est celui de x moins 1. de x moins 1 ou le signe de x moins 1 qui غنديرو ليه نحلو المعادله x moins 1 égale à 0 équivalent x شحال تيسوا 1 وغنديرو الطابلو دو سين ديال اف بريم قلت لكم انا ما نديرش انا ما ندرسش الطابلو دو فارياسيون غندير ليتود ديال لا فارياسيون صافي غنخدم لو سين ديال اف بريم غندير هنا اف بريم دو اكس قلنا لو سين ديال اف بريم دو اكس هو لو سين ديال اكس بلس موان 1 لو سين بيكون هنا قلنا بلس مع موان الا بغينا ندير دابا ليتود ديال لا فارياسيون تنخدمو في كل انترفال بوحدو من 0 حتى ل 1 بوحدو ومن 1 حتى بلس انفيني بوحدو غنجيو نقولو on a quel que soit x appartient à 0 1 f' de x qui est le signe de là positif négatif alors f qui est sur l'intervalle décroissant alors f est décroissante sur 0 1 وعاوتاني on a quel que soit x appartient à 1 plus l'infini f' de x qui est le signe de là
positif. Alors, Mala, F est croissant. alors F est croissante sur l'intervalle, sur 1 plus l'infini. Ça fait? On se met dans la question 3 petit a, on a l'étude de la variation, on a le petit b, on fait le tableau de variation. Ça fait? On a عصفورين بكل رنجية واحدة. داكشي خف نزربن. هاكا. وغنجي ندير tableau de variation x 0 plus l'infini 1. ها هو داك 1 هنا. Elle n'est pas définie 0. هنا غنديرو f' de x وهنا غندير f. وهنا elle s'annule plus moins. قلنا décroissante. قلنا هي elle est décroissante. عاوتاني قلنا هنا elle est croissante. La limite quand x tend vers 0 plus شحال عطاتنا؟ Plus infini. plus l'infini. شي قلت لك اونكادري كنت بيدير 0 شتا مزيان اونكادري تمشي لها ديريكت. دونك هنا عطاتنا لا droite ديال 0 عطاتنا plus l'infini. plus l'infini شحال عطاتنا؟ f de 1 خصنا نحسبوها. f de 1 هي شحال قلنا؟ هي 1 plus 2 sur 1 plus ln de 1. هاكا تجاوبوا في وقت بحال هكا. هذا بعطيك 1 plus 2 plus 0 اللي هي 3. Donc f de 1 هي 3. دابا غنجيو لا كيسيون 4. Calculer F de 1 plus déduire La question 4, ندير لنا f de 1. La question 4 هاكا صافي واش لا كيسيون قال لك calculer f de 1 puis déduire. Allez, je dis que la question 4. علاش؟ لا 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 4 f de 1 قلنا هي 3. هما قال calculer f de 1 يعني نوطي puis déduire le signe ديال f de x sur 0 plus l'infini. ها هو f de 1 هي la valeur minimale اللي هي 3. On a f de 1 est la valeur 3. minimale بحال حتى هكا minimale ماشي مشكل sur 0 plus 1. minimale de f sur 0 plus l'infini كاملة. صافي donc h quel que soit x appartient à 0 plus l'infini f de x qui dira par rapport au f de 1 كبر منه Supérieur ou égal à 3. supérieur ou égal à 3 اللي هي f de 1 ديروا كاع كيما قلتي 3 حسن وإلا كان كبر من 3 راه كبر من 0 d'où quel que soit x appartient à 0 plus l'infini f de x supérieur strictement à 0. وقلت لكم في هذه اللحظه هنا راه جاوبت ولكن مزيان يكون عندي الطابلو دو سين ديال f de x x f de x 0 plus l'infini Plus. plus صافي